السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي المشاهدين في حلقة تقنية جديدة. إذن في حلقة اليوم سنقوم بمراجعة ساعة يدوية للرجال، فتابعوا معي فتح العلبة. إذا لاحظوا هذه الساعة، سأحاول تقريبها من الكاميرا لتروها بوضوح. إذن الساعة فهي نجربها. لاحظوا كيف تظهر. الساعة مصنوعة من الفولاد المضاد للصدأ. أنا اخترت اللون الأسود وتوجد فيه عدة ألوان، كذلك الداخل هنا توجد فيه عدة ألوان. الجميل في الساعة أنها تأتي مع اليومية لمعرفة اليوم الذي نحن فيه، وكذلك العقارب العادية إلى آخره. إذن بالنسبة لثمن هذه الساعة فهو لا يتجاوز 3 إلى 4 دولار، 30 إلى 40 درهم مغربية. فهي رخيصة جدا، مع الشحن المجاني تصلك إلى غاية منزلك. وصلتني تقريبا في ظرف 30 يوم. اشتريتها من موقع اكسبريس، ستجدون رابط أسفل الفيديو. نقوم بتجربتها في المعصم.